بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. معنا بعض الآيات من سورة النبأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم الفصل هو يوم القيامة، حيث يفصل الله عز وجل في هذا اليوم بين الخلائق، وهو يوم محدد ليثيب الله عز وجل من يستحق الثواب ويعاقب من يستحق العقاب. قال تعالى: يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. الصور هو البوق الذي أعده الله عز وجل لينفخ فيه إسرافيل، وقد ورد أن النفخ في الصور نفختان: نفخة أولى يموت من على وجه الأرض، والنفخة الثانية يبعث الله عز وجل من في القبور، حيث يقومون من قبورهم جماعات مختلفة أو طوائف مختلفة. هذا معنى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. قال تعالى: وفتحت السماء فكانت أبوابا، يعني السماء تتغير، تتشقق وتتصدع، فتكون كأنها أبواب من تشققها ومن تصدعها، وتكون أبوابا كثيرة. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. الجبال تزال من أماكنها، وذلك والعلم عند الله قبل النفخة الثانية، فتصير هباء منبثا كالسراب الذي يرى وهو ليس بشيء، ترى كأنها جبال وهي ليست، انتهت. قال تعالى: إن جهنم كانت مرصادا. المعنى أنها موضع للترقب وللرصد، حيث يرصد فيها خزنة النار، يرصدون فيها الكفار الذين استحقوا العقاب. وقد ورد في الحديث الصحيح أنه يؤتى بجهنم يوم القيامة ولها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك. وعلى هذا يكون الملائكة الموكلون بالنار يكون عددهم 4,900,000,000 ملك. نسأل الله السلامة والعافية. قال تعالى: إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا، يعني أنهم يبقون فيها ولا يخرجون منها، لابثين فيها أحقابا دهورا لا نهاية لها. ثم قال تعالى: لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا، يعني لا يحصل لهم بردا، لا يكون وقتها باردا لا حر فيه، ولا يذوقون فيها شرابا لإطفاء العطش، فهم معذبون. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا، لا يكون جوها باردا ولا يحصل لهم ماء. قال تعالى: إلا حميما وغساقا. الحميم الماء الحار الذي غليانه يكون شديدا، وغساق منتن من هؤلاء المعذبين. وذلك
العذاب الحاصل لهم هو الموافق لما قاموا به من أعمال لكفرهم وتمردهم على أوامر الله عز وجل. قال تعالى إنهم كانوا لا يرجون حسابا، يعني الكفار ما كانوا يتوقعون أن الله سيحاسبهم على أعمالهم، فهم لا يخافون محاسبة الله، فهم في غيهم يعمهون. قال تعالى ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. قال تعالى وكذبوا بآياتنا كذابا، يعني تكذيبا شديدا فيه العناد وفيه يعني من الرفض الشيء العظيم. قال تعالى وكل شيء أحصيناه كتابا، يعني أن صحائف الأعمال يسجل الله عز وجل فيها أعمال الناس جميعا، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. قال تعالى فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا، يعني للكفار يقال لهم ذوقوا جزاءكم فلن يحصل لكم سوى عذاب فوق عذابهم. ثم ذكر الله عز وجل الثواب الذي يحصل للمؤمنين للمتقين الذين يقومون بما أوجب الله عز وجل عليهم ويحذرون ما نهاهم الله عنه. فقال عز من قائل إن للمتقين مفازا. والله أسأل أن يتقبل مني ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.